أول مرة بعطي تقييم من SHEIN 0 من 10. مشترياتي من SHEIN، كود الخصم على الشاشة. أول قطعة هي هذا الفستان بسطل، كتير حبيته، شو رأيكم؟ ثاني بلوزة جبتها عشان ألبسها تحت الجاكيتات لأنه ناقصني إشي basic من تحت، كتير رهيبة. تقيل كأنه wow، كتير حلو، بتخيله على لبسه طبعا تلبق مش هاي. اسمعوا كتير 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 cute، كتير حلو اللون مو طبيعي على الواقع، كتير أحلى من الكاميرا طالع. مع الكوي رح تطلع إشي خرافي. بتعرفوا على إيش بتلبق؟ بتخيل هاي التنورة كتير رح تلبق مع هاي البلوزة، لونه بجنن. هاي قطعة شتوية كتير لطيف على فكرة، حبيته بس كتير قماشته تقيلة. خلينا نشوف آخر قطعة. شو هذا كتير كبير، ولكو شو هذا كتير كبير طالع، ال style تاعه هيك okay بس طالع كبير على قدي. أول مرة بعطي تقييم من SHEIN 0 من 10 لأنه أنا انحفت. إن شاء الله تكون عجبتكم القطع، وهي كود الخصم على الشاشة. حبكم، مع السلامة.